ازيكم يا اصحابي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. النهارده انا اشتريت غسالة جديدة لنيلي وشريهان عشان يغسلوا فيها لبسهم. يلا بينا نفتحها نشوفها. طلعناها اهو من الكرتونة، نروح بقى نفتحها نشوف ايه اللي جواها. ايه ده؟ جواها شماعات. بنعمل بيهم ايه دول يا نيلي؟ بنعلق عليهم اللبس يا ماما. شاطرة يا نيلي. ايه تاني جوه؟ في مشابك، مشبك عليه خنفسة، في واحد حلو عليه قلب، وواحد تاني عليه قلب. يلا بقى نشوف هي بتشتغل ازاي. يلا بقى نحط اللبس اللي مش نضيف، نحط جيبة نيلي، بعدين نقفل، بعدين نفتح الدرج. مركزة يا نيلي انتي وشرهان؟ ايوه يا ماما مركزين معاكي. ونحط يا اصحابي المية في الدرج، وبعدين نحط المسحوق، المية والمسحوق، ونقفل الدرج. بعدين نشغل الغسالة ونستنى لما تخلص عشان ننشر لللبس بتاع نيلي وشريهان. يلا بقى نطفي الغسالة عشان هي خلصت. نطلع اللبس بقى عشان ننشره. الله يا ماما، الشيبة بتاعتي اتغسلت. ايوه، عشان انا بعلمكم يا ولاد لو انا مش موجودة تشغلوا الغسالة ازاي. لما اقول لكم حطوا اللبس في الغسالة عرفتوا هتعملوا ايه؟ ايوه يا ماما عرفنا هنعمل ايه خلاص. لو عجبكم الفيديو يا اصحابي دوسوا لايك واشتراك عشان